الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم ان شاء الله باذن الله جيت ندير معكم كوزانيه بالدجاج وب dinde fumée، كيجي رائعين وبنينين وساهلين في التحضير، ما فيهمش مقادير بزاف، كيجيو زوينين تبارك الله رائعين. دابا ان شاء الله نبداو في المقادير. عندي هنا البطاطا بعد ما نقيتها وغسلتها ودرت ليها وخليتها شوية بين ما يطيب ليا يغلى الماء، وغنلوح فيه ديك البطاطا. كنسلقها واحد نص سلقه، ماشي سلقه، غير هكا تغلى ونحيدها. كما تشوفوا هو الماء غلى، الماء غلى، غنلوح فيه البطاطا ديالي كاملة. عندي هنا كيلو ديال البطاطا كاملة درتها، راه هي غادي غير تغلى، غير غليه وحده، ما تخليوهاش طيب، غير ديك الغليه باش تحيد ديك سميتو ديالها ونحيدوها. ها هي بعد ما غلات لينا البطاطا ديالنا، راه حيدتها درتها في الشبكة تستقطر داك الماء ديالها كامل. وغادي نزيد عليها معلقه ديال النشا كبيرة كلها، غادي نلبسها بديك النشا، نحركها مزيان باش النشا تدخل تجي فيهم بعضياتهم كاملين، حتى بطاطا وحده ما تبقى بلا ديك النشا، باش ديك النشا كتعطينا واحد التقرميشه زوينة، كتقرمش لنا البطاطا. الا ما كانش عندكم نشا تقدروا ديروا السميده ولا فينو حتى هو تيقادها. كما شفتوا معايا انا دابا غادي نلوحها بعد ما سخنت ليا ديك الزويته، نلوح البطاطا ديالي تقلى قريب، البطاطا تتولي محمرة زوينة، كتجي ملي كديري ليها النشا ولا كديري ليها سميتو كتجي رائعة. هنا عندي الدجاج مقطع طريفات صغار، عندي dinde fumée la dinde fumée. هنا جبت ديك الدجاج غادي نشحرو مزيان حتى ياخد المذاق ديال ديك الزويته البلدية اللي درت تما، والمليحه والكام والبزار الابيض والسكينجبير، ياخد ديك المذاق ديالهم. وما نخليوش يقصح بزاف، نحرك مزيان مستمر في التحريك ديالي حتى يطيب دوك الطريفات ديال الدجاج. كنقول كما قلت لكم كيجيو رائعين بالدجاج، كتجي زوينة بالدجاج. وب داك غندير هذاك الدجاج وندير داك dinde fumée تا هو تيجي رائع زوين. نتوما داكشي اختياري. ايوا دابا كما شفتوا غادي ندير هنايا الزبدة معلقه كبيرة، وغادي نزيد عليها نخليها حتى تذوب تتولي سائله. غندير هنايا la sauce béchamel، انا هذه هي الطريقة اللي كندير. غنحرك مزيان تذوب ديك الزبدة مزيان ما تبقاش محجره. غنجيب معلقه ديال الطحين الاولى، معلقه الثانية، ونحرك مزيان باش ما يتكركبش لينا داك الطحين. نبقاو مع التحراك. نجيب الحليب، نص لتر الحليب، ونبقاو ما تحيدوش من يديكم من التحراك، بقاو تحركوا حتى تكملوا حتى تعقد معاكم. كما شفتوا معايا غادي نخوي الحليب نص لتر كامل، غنديرو فيها باش تجينا يلا يقد. نحركو مزيان كما قلت لكم، يديكم ما تحيدش من ديك الكاسرونه. حتى هاد la sauce béchamel راه تجي رائعة حتى هي زوينة. كندير فيها واحد المعلقة ديال البزار، كما قلت لكم انا عندي البزار الابيض هو اللي كنخدم، زوين كيجي كيعطي واحد المذاق زوين. هنا غادي نكمل la sauce béchamel ديالي بعد ما ساليت. نتوما كتشوفوا داك الطويجنات راني شريتهم من سلا عند واحد الراجل تيبيع داكشي ديال هاد العرعار وداك سميتو، راه كنت صورت معاكم عنده داكشي زوين تبارك الله ما عندي ما نقول. غادي ندير هادشي كله غادي نديرو في هاد الطويجنات. كما شفتوا معايا غادي ندير هنا واحد المعلقة ديال la sauce béchamel غير هنا من التحت، عاد نبدا نزين الطويجنات ديالي. طويجنات رائعين زويونين عنده هاد الطويجنات البنات، كيحمقوا وما كيلصقوا ما والو. نتوما كتشوفوا معايا غادي ندير هنايا la sauce béchamel كلهم غادي ندير فيهم باش ملي نحط داك البطاطا وداكشي ما تجي معلكه. بدينا معلكه الكوزاني ديالنا تجي رائعة بنينه وديال الدار. المهم هو ديال الدار، حاجة الدار كتكون سبحان الله العظيم حسن. انا ما كنحملش ماكله الزنقة، كتعجبني حاجة في الدار. نديرو وليداتنا شي حاجة نقيقيه وبيدينا كما بغات تكون. المهم حنا كنطيبو في دارنا. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم البنات والعيالات والدراري وبنياتنا. بنياتنا هما المهمين، يتعلموا تا هما منا شوية. حنا تعلمنا من الاولين، تا هما يتعلموا منا داكشي اللي كنعرفوا. كنتمنى الناس يبداو يتفرجوا حتى حنا كنتفرجوا. انا الله شاهد عليا، واخا ما كنتش كنعرف بنادم تندخل وكنتفرج. حتى انا كنت مساليه، حطوا التليفون غير في القنت وخليوه يدوز داك الفيديو، راه عندكم واحد الاجر كبير. تعاونوا مع بعضياتنا، ما تبقاوش نشوفوا غير في التفاهات، كنبقاو حالين فمنا في التليفون اللي غير التخربيق كنتفرجوا فيه. وهذا الشيء ما كندوزش مع الناس اللي كتبقي النهار كله في الكوزينة كتقاد كتوجد باش توريكم شي حاجة زوينة. نتمنى ان شاء الله هاد رمضان ان شاء الله يفوت بخير وعلى خير، ويخلينا بصحيحتنا وبالضو عويناتنا وليداتنا ان شاء الله نشوفوهم كي بغينا. هادو هما الطويجنات ديالي، غادي ندخلهم الفران. بعد ما دخلتهم الفران نتوما كتشوفوا تيبانوا من الدجاجة محمرين، يا سلام يا سلام سلم اللي قالت واحد المراة. كما شفتوها نتوما جاو محمرين غزالين كيحمقوا. ها هما هي الطويجنات ديالنا بعد ما خرجوا، كتشوفوا كي جاوني زوينين. نتمنى ان شاء الله يعجبوكم ولقوا الاعجاب ديالكم، وناكلوهم حنا وياكم ان شاء الله بالصحة والراحة وبطول العمر يا ربي يا ربي. نتمنى ان شاء الله ما تنساونيش في لي لايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم، وشكرا لكم. الى فيديو اخر ان شاء الله.